بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقريبا يعني كاع الطيور ديالي دخلات دابا في سميتو يعني تغيير الريشه ندخلها دابا ان شاء الله. يعني الحمد لله هاد السنة يعني كان هذاك الشيء قليل، ولكن الحمد لله على كل حال هادشي توفيق من الله سبحانه وتعالى. يعني هذا الايفو ماك ديال انجكتابل، هذا هو اللي تنستعملو تقريبا هذه بعض السنوات. خير ان شاء الله. دابا انا نجبد يعني واحد القدر ديال اللي غنستعمل، نديرو 2 ملي. وعندي هاد القرعه، هذه هي القرعه اللي تنستعملها قطاره. اذا احتاجيت راه هاد القطاره هادي راه مزيانه، راه تيتباعوا وعندها الغلاقه. هادشي اللي كاين الاخوان. دابا غنجبد واحد الطير. عندي السيسكن، يعني هذه طفرة ديال السيسكن نتوى 2017. يعني هذا العام هذه الحمد لله على كل حال ما فرخاتش ليا الحمد لله. يعني ان شاء الله هي اللي نبدا بها الاولى. بسم الله. يعني تتشد يعني الجناح ديالها بحال ما هكذا، تيبان لك هنا واحد العنق ديالها بحال ما هكذا. تديرها هنايا. بسم الله. يعني نقطة واحدة تديرها هنايا، تتزيدها شوية الفوق. هادي راه ما شاء الله هاد القطاره هادي خديتها تقريبا تدير قول 10 دراهم مغربيه هاد القريعه. والحمد لله دابا غندور بالطويرات ديالي كاملين ان شاء الله. وهادشي اللي كان الاخوان، وتبارك الله عليكم. الايفو ماك هو اللي تنستعمل. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.